السلام عليكم اختي رجاويين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رجعنا لكم فيديو جديد. اولا كنبغي نشكركم على 1000 مشترك اللي وصلنا ليها في يوتيوب، شكرا لكم بزاف والله. بالنسبة للدراري اللي كيبغيو يتفرجوا من الفيسبوك فراه هذه هي الصفحة ديالي، تابوناو فيها حتى هي. الا بغيتوا الرابط غنخليه لكم في صندوق الوصف. المهم قبل ما نبداو، الا كنتي اول مرة تشوف هذه القناة تقدر تهبط تشترك معنا باش تولي فرد منا، وما تنساش تفعل داك الجرس باش يوصلك كل فيديو جديد انت الاول. والا درتي هادشي كامل فخلينا نبداو. الرجاء contre تواركة برسم الجولة 19 من البطولة الوطنية. الرجاء من بعد الانتصار على الماس بهدف نظيف مازال عازمين على الانتصار ضد اتحاد تواركة للوصول لنقطة 43، وإن شاء الله يتعثر المنافس ديالنا المباشر اللي هو الجيش الملكي اللي كيتوفقوا علينا فقط بعدد الأهداف. هاد الأخير اللي حتى هما عندهم ماتش ما ساهلش contre وجدة، فنتمناو أنهم يتعثروا. نرجعوا للماتش ديالنا. الرجاء اللي غتنتقل لمدينة الرباط لمواجهة الاتحاد التركي يوم السبت على الساعة 8. فبكل صراحة توقيت زوين غيخلينا نتفرجوا في كرة زوينة إن شاء الله. ولحد الآن ما كاين حتى شي أخبار على منع الجمهور، فإن شاء الله غيكون الجمهور الرجاوي لدعم الفريق الاتحاد الرياضي التركي اللي مكلاسين في سبورة الترتيب في المرتبة السادسة ب 25 نقطة. بالنسبة للهجوم ديالهم فقدروا يسجلوا 21 هدف، ولكن بالمقابل دخلت المرمى ديالهم 20 هدف. فإن شاء الله نقدروا نضربوا الدفاع ديالهم، خصوصا إلا استغلينا كثرة الفرص اللي كنديروا وحولناها لأهداف. اخر 3 الماتشات ديال تواركة انتصروا في 2 وتعادلوا في 1، وهذا التعادل اللي كان في الجولة الماضية ضد بركان. اما بالنسبة لاخر مواجهة كانت بين الرجاء وتواركة فكانت في الشطر الاول وسالت بالانتصار ديالنا ب0 بهدف يسري بوزوق. الغيابات اللي عندنا من غير الانتدابات اللي مازال ما تاهلوش، فغيكون غايب اللاعب مهدي موهوب بسبب انه تحصل على بطاقة حمراء. فمن غير هذا الشيء كلشي حاضر. فدابا ما بقى لينا غير نحطوا ديك التشكيلة المتوقعة. فبالنسبه ليا في الحراسة انس الزنيتي، قلبي الدفاع مقدم وخفيفي، الاظهرة بولكتوتو بالعمري، الوسط ثلاثي ديال مبارك بوغرين مكازي، الاجنحة بوزوق والنفاتي، وراس حربه غنحطو في الزرهوني. فبالنسبه ليا هذه هي التشكيلة اللي غالبا غتكون. فنتمناو الفوز ان شاء الله ونرجعوا بديك 3 points اللي غتخلينا نزيدو ننافسوا على البطولة حنا والمنافس ديالنا حتى نشوفوا شكون غيعيا. قبل ما تخرج من الفيديو هبط دير التوقع ديالك للمباراة ونشوفوا شكون غيجيب توقع صحيح. المهم اخوتي حتى لهنا كنكون وصلنا لاخر الفيديو، وما تنساش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل فيديو جديد. وحتى لهنا كنكون وصلنا لاخر الفيديو، تهلاو في ريسكم وديما راجع.